السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. مده هادي ما حطينا حتى شي حاجه. صراحة كانوا شي التزامات، المهم شي امور شخصية من بعد وغادي نعاود لكم عليهم ان شاء الله. هما اللي خلاوني صراحة نتعطل هاد المدة هادي. دابا راه اكثر من شي 5 شهور، يمكن 5 شهور، 6 شهور يمكن اللي ما حطيتش. لا، المهم داكشي اللي عاقل عليه. اليوم جبت لكم واحد الريحة زوينه، هي دابا راه منتشرة كاع في تيك توك، راه كلشي دابا ولا عارفها، ولكن الاغلبية ما زعما ما جربوهاش. المهم انا جبتها اليوم، ها هي دي Opulent مسك، استغفر الله يا رب، Opulent دبي. ما بغاش تبان هنايا، ولكن راه مازال لحد الان مازال ما عرفتش كيفاش كيقلبوا لي الكاميرا. ما عليناش. المهم كما كتشوفوا هنا فيها بحال الذهب، فيها دوك كتبان لك في الاول بحال فاش حليتها اول مره. غير دابا نيت حليتها، صحاب لي واش شي حاجة محكوكه زعما في القرعة ولا ساعه، هي بحال فيها زعما الذهب، مذهبه زعما. انا راه رشه déjà في يدي، ولكن غادي نعاودو نرشوها ان شاء الله. غير بغيت نوريكم الكرتونه ديالها. عندنا هنا لطافه، انا راه عاد حليتها دابا. عندنا هنا ال code-barres مع العلامة المائيه. العلامة المائية خلاص راه مبقاش كتحرك دابا، صافي راه ولا غير هاد ال code-barres كاين فيها النيس. تاريخ 5/2/2025 حتى 2030. اغلبية الناس راه ما عارفينش بان الروايح فيهم la date، ما كيقلبوش كاع الكرتونه مزيان. على العموم هاي كما دايرة من اللور باش تعرفوها. على العموم نعاودو نرشوها، واخا انا راه déjà رشه في يدي، ولكن نعاودو نرشوها. اول مرة فاش كترشها كتحس ب l'alcool، كتصبر دقيقة تقريبا، دقيقة 30 ثانية. اول حاجة كتشم ال mangue directement، زعما ما كاينش، كتشم ال mangue، كتشم الحامض، واحد اللمسة ديال السكينجبير كاينه تمايا. المهم بحال درتي شي عصير ديال الحامض مع ال pamplemousse مع السكينجبير ال mangue، ضربتيه في مولينيكس عطاك عصير. ريحه حلوة، ريحه حلوة صراحة. هذا نقدو نديروه unisexe، هذا يقد يكون رجال وعيالات. كاين شوية ديال الياسمين تمايا، كاين شي des notes شوية سخونين، واش الخشب، واش البزار، واش الخشب، لا ما نعرف. المهم كاينه شي نوطه سخونة، هادشي اللي شمني فيه لحد الساعة. ولكن الاغلبية كتشم ريحه ال mangue صراحة، mangue نيت، الحلاوة بالسكر، اللي الحامض، pamplemousse، ياسمين، سكنجبير كما قلت لكم. Opulent دبي، ريحه زوينة صراحة، ريحه زوينة صيفية، تستاهل صراحة، زوينة. دايرة بحال صراحة ال Opulent كاملين. راه دابا كاينين 5 بهديه، الخمسة عندك الحمراء والزرقاء، الحمراء والزرقاء هما زعما اللي انا زعما كنحبذ ان بنادم يشريهم. ولكن كاينه حتى البيضة، هذه فيها غير ريحه المسك نيت، فاش كترشها كتشم غير المسك. كاين الاغلبية صراحة هاد العيالات ما عزيزش عليهم الريحة ديال المسك بزاف، ما عليناش. المهم هذه كاينه، حتى هذه كاينه Opulent دبي من لطافة، تلقاوها ان شاء الله عندكم، تلقاوها عندنا في العثمانية ستور. مرحبا بكم، وسمحوا لي لا تعطال، ان شاء الله غادي يكونوا حوايج جداد ان شاء الله. واللي بغى شي حاجة اتصل معايا في الواتساب، انا غنخلي لكم النمرة كما العادة هنايا. نهاركم مبروك واستمتعوا بالعطله ديالكم، وشكرا على الناس، وشكرا على المتابعة ديالكم، وشكرا الناس اللي كيصيفطوا لنا des messages، ومرحبا بالناس الجداد اللي تابوناو. شكرا على 560 abonnés، ان شاء الله غنمشيو كاملين حتى نوصلوا ل1000 ان شاء الله. و امسية سعيدة ان شاء الله على الجميع، وتهلاو في راسكم. سلامه.